ايه اروح اروح، تبعني تبعني يا حبيبي يا حبيبي. هاتي رقمنا 06 75 52 39 33. هذه ثاني فيها الميكانيك زين، la tôle ما فيهاش صبيغه والو، فيها البراشيك زوج مواسين. Retouchات برك. ها خيرات، اللهم صل على الحبيب. Poste سيدي الزوتي ماشية 180,000، بعد ماشية 180,000. الموتور boîte و suspension خيرات. افتح capot، افتح capot، l'électricité كاع تاعها كلش يمشي بها، فيها كاع الزقايق. افتح شوف الله يفتح عليك. 2013 الصبيغه ما فيهاش والو، العظمة تاعها كاع ما فيهاش، فيها البراشيك زوج مواسين. والطولي بيناتنا فيها شوية هذيك تنقار تاع froid، فيها ال boîte caisse تاع بلاستيك، ال série تاع رواد جديد. لا لا مش هذيك، هاتري capot قدام هذيك واحد نتاعها ما تجبد، ما تبغيش خيوط عود تجبد لها كاش خيط لها كاش مصران. هذا دعوت لقيتوها. اسن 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 حبيبي، هيا خلاص لا تفتح حبايبي حبايبي، تجبد لها كوبه تاع الخيوط هذاك كاش ما طير لها خيط ولا حاجة. الصالون تاعها ثاني زين، فيها الموتور تاعها un 3 ها ولا بلا ما تركب، لا خلاص سكروا. الموتور تاعها ثاني كوكا كولا. امشي اخطر، اقضي صوالحك وين حبيت ثاني تقضي صوالحك، الله يبارك. جداراتها زينين، كريسه جهده وجهد حال، المكيف فيها، المكيف فيها كاع les options. هاي فريدة زينة، ربي يحفظكم ان شاء الله. اللي اول مرحبا به، نبدلوا له ونبيعوا له مرحبا به. هاي عندنا في عين وسارة واللي تجي. والسلام عليكم.